مرحبا بكم متابعينا الكرام إلى هذا الفيديو الجديد ونظرة سريعة على أبرز توقعات الحالة الجوية في الجزائر للمدى المتوسط والبعيد، وتحديدا إلى غاية 29 فبراير 2024، أين تشير التوقعات لعودة الثلوج والأمطار بقوة إلى الجزائر. لكن وقبل أن ندخل في التفاصيل، لا تنسوا أولا دعمنا وتشجيعنا من خلال الضغط على زر إعجاب لهذا الفيديو لتحفيزنا على الاستمرار، وأيضا شاهد الفيديو للأخير لتعرف توقعات حالة الطقس للأيام القليلة المقبلة. إذا هواء قطبي بارد قادم من شمال غرب أوروبا من المحتمل أن يؤثر على الجزائر خلال الأيام القليلة المقبلة، وبالتالي يوم غد الخميس 22 فبراير أجواء مستقرة بكل مناطق الوطن، لكن بداية من يوم الجمعة أمطار غزيرة بالمناطق الوسطى والشرقية وبمناطق متفرقة من غرب البلاد، ومن ثم بداية من يوم السبت 24 فبراير أمطار غزيرة جدا بكل المناطق الشمالية للوطن، الغربية والوسطى وحتى الشرقية، والأمطار ستكون مصحوبة بعواصف رعدية قوية وبتساقط محلي لحبات البرد مع رياح قوية وأجواء باردة جدا، وأيضا احتمال لتساقط بعض الزخات من الثلوج بالمرتفعات الداخلية الغربية والوسطى والشرقية، ليعود الاستقرار بشكل تدريجي ومؤقت بداية من يوم الأحد، وهذا في انتظار المزيد من الأمطار والمزيد من الثلوج مع الأيام الأخيرة من هذا الشهر فبراير، وتحديدا بداية من يومي الثلاثاء والأربعاء 27 و 28 فبراير، أين سيتسرب المزيد من الهواء البارد إلى المناطق الشمالية للوطن، وسيكون محمل بكميات جيدة من الأمطار والثلوج. ونحن في متابعة كل جديد التحديثات وأكثر تفاصيل سنحاول أن نوافيكم بها لاحقا. هذا كله ويبقى العلم لله وحده.